بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أحسب المين والستاندرد ديفييشن؟ المين اللي هو المتوسط، والستاندرد ديفييشن الانحراف المعياري بالعربي، لبعض القيم اللي معايا مثلا 3 قيم، 3 داتا، 2 5 6، ممكن يكون معايا أكتر فعادي برضو لو أكتر يعني. فعاوز أحسب المين بدون قانون يعني على طول، والستاندرد ديفييشن. فكيف أحسبهم؟ في إكسل وفي الآلة الحاسبة. في إكسل فقط ان انا لو علمت على الداتا بتاعي ديت كده بلاقي ان هي ظاهره اصلا في اكسل تحت، يعني بيقول لك الافريج بتاع الداتا هو 4.3، وانت معاك 3 داتا لان انا معلم على 3 والمجموع بتاعهم كمان. وحتى لو ضغطت كليك يمين ده اسمه الستيتس بار، يعني ده الحاجه اللي ظاهره فيه اللي انت عاوزها تظهر. ممكن كمان اخليه يجيب المينيمم والماكس، يعني اكبر قيمه كام واصغر قيمه كام، كله ده يظهر يعني. فالافريج امره سهل. يا ريت كمان الستاندرد ديفيجن كانوا يكتبوه هنا، مش عارف ممكن في اكسل محدث او حاجه، بس هو مش ظاهر، مش عارف اظهره هنا. فانا معايا الداتا هذه 2 5 6. ازاي اجيب المين؟ دالة المين في الاكسل زي ما قلنا ما اسمهاش مين، يعني مش فاكر اللي ظاهر هنا كان اسمها ايه، افريج، يبقى هو اسمه افريج هنا. فانا بقف على اي سل، اي خليه، اي خانه فاضيه في الاكسل، واضغط على يساوي عشان اظهر الداله بتاعي. فانا مثلا اظهرت الكيبورد هنا بس عشان تبان، ضغطت مثلا على الخلية ديت اللي جنبها مين واكتب يساوي، وعاوز اكتب الدالة بتاعي. ما ينفعش اكتب مين بقى لان مفيش، ما اسمهاش مين في الاكسل، لا هي اسمها افريج. فانا اكتب افريج، يا دوبك اكتب حرف الاي وحرف الفي هيظهر لك كل الدوال اللي بحرف الاي وحرف الفي. فين الافريج بتاعك بالظبط؟ هو الدالة التانية دي، ده السبيلنج الصح يعني بتاع الافريج. وهتلاقي وصف الدالة مكتوب ان هي الاريثماتيك مين، يعني المتوسط الرياضي الجبري للقيم. فنضغط ليفت كليك مرتين بالماوس على افريج هذه، ما نختارش طبعا اللي فوق ولا اللي تحتها، فاتنين ليفت كليك. بيقول لك عشان تجيب الافريج لازم تقلد اللي انا كاتبه لك ده. هو عمل لك القوس اللي هو الاولاني ده، بيقول لك اكتب الرقم الاولاني بتاعك هنا، بعد كده افصله عن الرقم رقم 2 بالفاصله اللي هي نقطه وتحتها كوما اللي هي هذه في الالحاد. انت ممكن تكتب الارقام يدوي لو عاوز تعرف، يعني ممكن اكتب رقم 2 عندي وبعد كده الفاصله اللي هي نقطه وتحتها كوما هذه. واضح ان هو عمل دلوقتي ايه، مظلل رقم الاخر الثاني عاوز اكتبه اللي هو رقم 5، مش لازم المسافه يعني. وبعد كده نقطه وتحتها كوما، وبعد كده بيقول لك اكتب الرقم الثالث معاك اللي هو رقم 6. لو في رقم بعده اعمل نقطه وتحتها كوما، مفيش اقفل القوس. نقفل القوس ازاي؟ شيفت اهو، او مش لازم اقفل القوس، واضغط انتر هيظهر لك الافريج كده. تمام. فهذا هو الافريج. وكان يعني ممكن لو مسحنا الكلام ده كان ممكن نظهره ازاي؟ ببساطة بدل ما اقعد اكتب ارقام يدوي اقول يساوي واكتب افريج اهو، اختار دالة الافريج واعلم على القيم بتاعتي، اعلم على ده. يعني انا ضاغط ليفت كليك ولسه ضاغط وانزل، وانا لسه ضاغط وانزل. انا علمت من اول الخانة A2، عمود ال A2 لحد A4، واضغط انتر، مش لازم اقفل القوس، انتر على طول فيقول لك الافريج هو هذا. طيب بالنسبة للستاندرد ديفيجن اظهره ازاي؟ فبرضه باجي على اي سل فاضية واضغط على يساوي، يبقى باجي على سل فاضية واضغط على يساوي، وبعد كده بكتب اسمه ستاندرد بيبدأ بالاس، وبعد كده ستاندرد اس تي، بس خلاص. اس تي هيظهر لك حاجة، في حاجة اسمها ستاندردايز، لا دي مش تبعنا، وشوف وصفها. هي تاني واحدة وتالت واحدة. تاني واحدة دي اسمها ستاندرد ديفيجن، بس ديت بي كابيتال يعني بوبيوليشن، ملناش دعوه احنا طبعا دي 3 سامبل بس، دي مش بوبيوليشن، ما بتعملش مع كل المجتمع يعني. لا ده هو انا معايا سامبل صغيره. تمام، معايا سامبل صغير. المعادله بس بتاعه بتبقى مختلفه، يعني المقام بيبقى فيه في البوبيوليشن ان كابيتال عدد افراد البوبيوليشن كلهم عدد كبير مثلا، اما في السامبل بتبقى ان ناقص واحد اللي هو الديجري اوف فريدم، يعني الناتج مختلف شويه. فبنختار ستاندرد ديفيجن اللي هو اس اللي هو سامبل. تمام، نضغط عليه دبل ليفت كليك ونختار الارقام بتاعنا. طبعا بنعلم عليهم على طول، بنعلم على ده وننزل واحنا لسه ضاغطين على الليفت كليك بالماوس وننزل، بعد كده نضغط انتر فيقول لك الستاندرد ديفيجن هو ب 2.08.
وطبعا لو انا عاوز اقرب هذه الارقام بدل ما اقول 4.33333 ممكن اقرب يدوي وانا بنقلها يعني في الملف بتاعي، وممكن اقربها هنا في الاكسل، اعلم على الاثنين دول سيل دول مثلا او العمود او ايا كان، واجي على فورمات هذه السيل مثلا، اقول فورمات سيلز. ممكن تجيبه من اماكن كتيره يعني. الرقم اللي جوه ده انا عاوز اعمله فورماتنج، انا عاوز اقربه رقمين عشرين بس، بعد العلامه رقمين عشرين او رقم عشري واحد، يعني يبان كده 4.3 ولا 4.33، فانا عاوزه يبان بهذه الطريقه. وطبعا المين هنا يعني الفورميولا ديت، وطبعا بيبقى هنا في علامه الفورميولا، لو جيت على فيو ساعات بتبقى ظاهره عندك على طول فورميولا بار، هذا اظهره. يبقى لو انا علمت على هذه الخليه فده بيقول لك الافريج بتاع الثلاث خلايا دول ايا كانت قيمتهم كام. ولو علمت هنا كليك ليفت كليك هيقول لك ده الستاندرد ديفيجن بتاع الثلاث خلايا دول ايا كان قيمتهم كام. فانت ساعات تغير قيمتهم وهو يحسب لك المين تلقائي. فمثلا لو بدل ما ده رقم 2 خليته مثلا رقم 12، وتحت هنا رقم 13، وتحت هنا رقم 15، المفروض ان القيم تتغير تلقائي المين والستاندرد ديفيجن. بس هنا في غلطة عندي، هو عامل لك حتى العلامة دي يعني في ايرور، هو بيقول لك ان الارقام عندك انت مدخلها كتكست كملف وليست كرقم. انا احاول ان انا اخلي دول كلهم يدخلوا كرقم، مش عارف ليه ظهروا في الاول كتكست، ممكن عشان كاتب حاجة مثلا. هم ارقام، يبقى هم ارقام، فهتلاقيه حسب لك المين بتاعهم تلقائي 2 و13 و15، متوسطهم 13.3 والستاندرد ديفيجن بتاعهم 1.5. اغيرهم باي قيمه، اخلي ده مثلا 4، تلاقي ان المين والستاندرد ديفيجن بيتغير تلقائي طبعا، ودوت برضه 4 وده 5. فعلى طول تكتب الارقام هنا وتاخد المين والستاندرد ديفيجن. طيب ازاي تعمل برضه الكلام ده على الآلة الحاسبة؟ فمثلا عندي ارقام هي 4 و4 و5 وعاوز احسب المين والستاندرد ديفيجن بتاعهم، فباجي على زرار مود اللي في الآلة الحاسبة هذا، وبختار statistics احصاء اللي هو رقم 3. فلو انا معايا واحد variable يعني متغير اللي معايا داتا لنفس الحاجة، اعمار الانسان او معرفش ايه، فاختار رقم واحد. يبقى انا لو عاوز اجيب المتوسط والستاندرد ديفيجن وكده اختار رقم واحد، ماليش دعوة بالمعادلات التانية دي، اختار المعادلة رقم واحد. بيقول لي دخل الداتا بتاعك. الداتا بتاعي هي ايه؟ هي الارقام اللي هي ظاهرة معايا 4 و4 و5. اقول له 4، وعشان احفظها في الجدول لازم اضيف على يساوي، و4 يساوي، و5 يساوي. فانا معايا 3 خانات بس، بعد كده احفظهم بزرار اي سي. هلاقي ان في علامه ستات هنا ظاهره، يبقى انت في حاجه انت مخزنها، في احصاء، حاجه انت عاوز تعمل لها احصاء مخزنها. تشتغل عليها بقى الاحصاء بتاعك المين والستاندرد ديفيجن عن طريق انك تضغط على statistics اللي هي فوق رقم واحد. في هنا رقم واحد اهو ظاهر فوقه ستات، فاظهر اكتب ستات ازاي؟ ان انا شيفت واحد، واجي على الفاريبل بتاعي اللي هو رقم 4 وبار ده يعني فاريبل، وعندي بقى يا اما عاوز تعرف عددهم كام، هو عددهم 3، اكس بار ده واكس داش ده اللي هو المتوسط، يبقى اختار رقم 2 واقول يساوي، يكتب لي المتوسط 4.333 زي اللي انا عامله في الاكسل. طيب ارجع كده معلش، نضغط تاني شيفت واحد اللي هو الجدول المتخزن، نشتغل على الاحصاء، و4 في عندي 2 ستاندرد ديفيجن، في اللي هو رمز اظن سيجما ده بتاع البوبيوليشن مالناش دعوه بيه، وفي ستاندرد ديفيجن اللي هو اس بتاع السامبل. يبقى انا لينا دعوه بالسامبل ده اللي هو رقم 4 ونقول يساوي، فيقول لك الستاندرد ديفيجن هو ب0.577. هو طبعا هو هنا، بس هو هنا قرب، احنا طلبنا منه ان هو يقرب رقمين 20 فقرب خلاها 0.58 في الاكس. فبالآلة الحاسبة بتظهرها عن طريق انك تضغط مود وستات اللي هو رقم 3 ورقم 1 اللي هو الفاريبل الوحيد بس اللي معاك، وتدخل الجدول بتاعك، وليكن جدول تاني مثلا هو 9 و8 و7، دخلتهم احفظهم بزرار اي سي، وبعد كده اشتغل على الجدول ده بشيفت رقم 1 عشان يبقى ستات، 4 اللي هو الفاريبل، وتجيب المتوسط برقم 2 تقول يساوي، وتجيب وبعد كده تجيب الستاندرد ديفيجن بس اللي هو السامبل رقم 4 وتقول يساوي. وطبعا في الاخير لما بتكتب ان المين بكذا والستاندرد ديفيجن بكذا، بتكتبها المين زائد ناقص اللي هو بلس اند ماينس
الستاندرد ديفيجن. تكتبها ازاي؟ يعني مثلا بتكتبها كده 4.3 زائد وناقص. بقى تكتبها ازاي؟ ممكن اللي هي كده طريقة ممكن تاخدها كوبي من جوجل على طول، يعني تحاول تكتبها، او في سيمبلز هذه في الرموز. هي طبعا عندي ظاهرة في الريسنتلي يوزد لان لسه مستعملها، بس انت فين تجيبها؟ تلاقي ناحية اليسار، يعني هي ناحية اليسار. ده الصف الاول التاني التالت الرابع الخامس، يعني لو نزلت السادس السابع الثامن، يعني الصف الثامن تقريبا، بتلاقي اللي هو زائد ناقص هذه. مجرد ما تعملها انسيرت مرة وبعد كده تكتب بقى الستاندرد ديفيجن اللي هو 0.58. بعد كده ممكن تاخدها كوبي على طول، يعني كنترول سي وتبقى تكتبها في اي مكان.